قال لك سيدي الله يرحم الغراس واللي جنا من الراس. الجيل ديالنا ما كيغرس ما كيذكر، ولكن ملي كطيب كيجيب السليله ويبكر. للاسف مشى الخير ومشات البركة مع الناس الكبار، وبلا ما نهضروا على الجفاف وقلة الامطار. وفينك الايام الزينه، الله يرحمك عمي عمار. الايام ديال الزوجة ربطوا البقرة مع الحمار، الايام المنجل والشبكة والدرسه في وسط النهار، ايام العيعايات التويزه في القبيلة والدوار. فين هي الطاحونه والشوامي والنقير فايض معمر؟ ما كاين لا شاورما ولا طاكوس، ارك للزيت والبيصار. فين هو البدال وحمار؟ وفين هي الحلوة ديال العبار؟ فين هي ركيله وسبيطه واللعب د البقر ما يتنقار؟ ايام الحشمة، ايام الحياء، ايام الاحترام والوقار. مستحيل تشوف شي وحده عريانه ولا خارجه بلا خمار، ما كاين لا ميكاب ولا صباغه، لا كريمات ولا عكار. واخا كان الزين d'origine ما تشرط لا طوموبيله ولا دار، تعيش معاك في حصيره وتولد معاك 10 ولا اكثر. ارى الباب التالية العلوي بلا ما نزيد نهضر.